الزول مرة في لون الزول. سلام، السلامة، مرحبا بكم. مساء الخير في اللون، ان شاء الله هوك بخير التليم. مرحبا يسوان، السلامة. هذا يتكلم كذا يدي سوالن سمح كان. okay is done. هيا نبدا بال live، بدنا نسيول. أزول مرحبا بك، مع السلامة. شكون معايا؟ نعرف بأن ها يوريو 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 هكا. مرحبا بكم، مع السلامة. هيا روحوا تتساء نقصات الشطة. واش راكم؟ كالسيارة وعغمة لازم راه بارطاجي. okay السلامة، مرحبا بك. شكون معايا؟ السلامة السلامة، مرحبا يسوى. انا وديك الشملكة صحيت مغربية، مغربي حور، مغربي الحور، مع السلامة، مرحبا بك. فرحتني اتلاس انت دخلت وكتبت التعليق. كاين راهم يدخلوا ما يديروش تعليق، غادي يعني غير يسمعوا ويخرجوا. c'est grave، ما نحبش هكذاك، ما نحبش. مرحبا بك، منورة بك، فرحتني. مغربي الحر، سنة نعطيك مفتاح، سنة نعطيكم مفاتح. كل حد كل احترام وتقدير. شكرا، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، شكرا، احتراماتي لك. كما انت، كما يقولوا انت وما دخلت نيشان. مع السلامة اللي دخلتاني. دوك نعطي لكم المفتاح. مولوزوم، ملوسوم، ملوسوم، شنو هادي ملوسوم هادي؟ السلامة، مرحبا بكم. بداو يدخلوا الحباب، مرحبا بكم. مغربي الحر، شكون معايا؟ كلنا كلنا خاوة، خاوة صح. يوتيوب هذا لازم نكونوا خاوة، نتعاونوا، كل واحد يسحق الاخر، ما كاش لي يكبر وحده، فهمت؟ مغربي حر، دخلت عندك déjà، شفت لك. نسيت واش من الفيديو هذاك. ما علينا. تايوان. مع السلامة. سنة نعطيلكم مفتاح هاد voilà. هلا، واش راك؟ واش المشاهدات راهم حابطين قاع؟ انا قاع نعانيو من نقص المشاهدات ولا لا؟ برافو، صحيح، تعطيك الصحة الحر تاع المغرب، المغربي الحر. أنا نعانو من نقص المشاهدات، كنا زوالية. مرحبا بكم قاع. دخلوا زوج وخرجوا ثلاثة. هادو قاع دخلوا باش يطلوا برك يهربوا. معليش، هذه هي الدنيا. واش راكي مالا؟ عندك ما عندكش بزاف ملي دخلت اليويو المغربي الحر. هاك جديد ياك؟ استنى ندير اسمه. انا هنا، انا قاعدة برا. صحيت على الوريدات، يعطيك الصحة. جديد، مرحبا بك في عالم اليويو. دخل واسمو الحفلات باش تزيد les abonnés. مشات كبيرة. ما فهمتهاش هادي. مشات لي عنا عنا مشات لي عنا كبيرة. مش مشات لك القناة الكبيرة. OK، إيه بصح تقدر ترجعها ولا حليتها بواسمو بايميل تاعك ترجعها، ولا حطيت phone number تاعك. مرحبا بك اللي دخل، مع السلامة، مرحبا بكم. تعليق والبصمة ولا قدرتوا. مرحبا بكم. كما قلت لك ما سيتش ترجعها بالايميل تاعك والتليفون تاعك. normalement واسمو تمشي. ما درتش sécurité. essaye واسمو essaye بايميل تاعك ترجعها. كاين الناس قاع، بزاف الناس اللي راحت لهم ورجعوها. essaye انت بالك تجيبها. جنود الخفاء، مرحبا بكم. معليش واسمو ولا ما درتوش البصمة واسمو غير تسمعوا، معليش. هي الشتاء عندنا هنا في England. ان شاء الله واسمو يوصل لكم البرد هذا اللي عندنا والنو هذا، فهمتوا؟ ما حطيتش ايميل تاعك. ما على باليش انا كيفاه. normalement كاين la solution، سقسي اللي يعرفو يقولوا لك كاش واحد يعاونك. ولا حبيت les abonnés جداد على بالك كيف دير، ولا ما تعرفش وين تروح نقول لك وين تروح تجيب les abonnés. صحيت اللي خداها بدل ما يال، اللي خدها بدل تلميل تلميل. ايميل إيه هذاك فهمتها، بصح ما فهمت اللي خداها بدل mail، بدل mail بلا ايميل. سيدي ربي. شوف واسمو، ولا تقدر تشوف كاش واحد يعاونك اللي يعرفوا كيف يسترجعوا القناة. هاي الشتا عندنا هنا، هاي تصب يعني خير ربي. حتى كان لو كان عندي صاحبك سرقها لك. إيه على صحاب. إيه عجل انت عطيت له كاع معلومات على عليك. ولما اصحاب صحاب. Closer than we've ever been. ايه مرة عادي، مرة أخرى واسمو ما تثقش بحتى واحد. ولا حبيت تطلع في واسمو في les abonnés تاعك، نروح نقول لك وين تروح. ياك انت مغربي normalement، انا ما ولا حبيت تطلعهم نقول لك وين تروح و يعاونوك باش تجيب les abonnés بزاف. هكذا. هيا ضياف الضيف تاعي راهم قاع راقدين، ما كاش اللي دخل. وين راكم يا أصحاب الشان والهم؟ راني كنت كي ندخل عندك بعقلتي وكي بعد دعمو كوكم خوكم عبدو. دعمو خوكم عبدو. اسمك عبدو؟ مغربي الحر، اسمك عبدو. شكرا، مرحبا بكم. عندي ضيوف بزاف في الخفاء. مرحبا بكم. جمجمولي، كتبولي التعليق نعرف شكون دخل. أطلس الخير اللي راكو ديرو فيا ما يروحش. اللي دار لي الخير ندير له الخير. هكذا تخبوا روحتيكم، ماشي مليحة. أوكي. شوفوا يا سيدي ربي. معليش معليش، ما نموت فركستان الطوف. جيسي ما سمع ما تدخل عبدو، واسمه مغربي، تدخل القنوات تدعيم. like like مع follow. شكرا، نعطيك الصحة على القعدة تاعك وعلى ال follow، على اللايكات، يعطيك الصحة. راهم زوج هنا غير واقفين، غير يسمعوا. كتبوا حاجة، كتبوا لي حاجة. ما كديريش مدخل، مدخل، مدخل. شنو هذه مدخل؟ هذه مدخل. منسى. منصة. دوكم بعد نسين نحاول نديرها، ما على باليش كيف يديروها. like like like، صحيت. بالك غدوة نسيي ولا نقدر ندير المنصة هذيك باش كاش واحد يطلع. غدوة نسييها في جوجل. ما على باليش ولا يخليوني نديرها، نقدر نديرها في القناة تاعي. سأحاول غدوة. برافو، شكرا. كما قلت لكم راهي تصب النو هنا في عندنا، هاي الشتا. سنا نحيو اسمو كلاريت هادو باش تشوفوا. السلامة بكم تاني اللي دخلوا جنود الخفاء، راهم يسمعوا برك. je préfère يعني تكتبوا حاجة وتجمجموا لي، بصح ما كاش. هادي شغل عقوبة ليا. وشنو هذا؟ إغلي إغلوك إغلوك راه 50 abonnés. شكون هذا إغليوك؟ إغليوك لا ما فهم، ما فهمتهاش هادي. إغليوك راها ب50 abonnés. شتا غا ولا خا إخلي خليوك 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 50 abonnés. شكون اللي عنده 50 abonnés؟ انت ما عندكش 50 abonnés، انت كتر. نزيد ندخل عندك انايا. انت راك 100 déjà تقدر دير ال live. ما بديتش دير لايفات، ما كاش هنا، ما عطاولكش option تاع ال live فيديو. OK معليش معليش، لا اقل تولي القناة تاعك تطلع. واسمو راهي راها ميناسا منصة. 50 abonnés. شكون هذا اللي عنده 50 abonnés؟ ما صب. كما قلت لك، سمحي لي ما كملتش عربي مزيان. OK اكتب français مالا، اكتب français يا راجل. اكتب français. راك تكتبها وما نفهمهاش مليح. واسمو لا حبيت ما les abonnés هادو، ولا حبيت زيادة دخل عند واحد، كاين واحدة قناة اسمها يا ربي كيف نقولها، وقيل واسمها عالم متنوع مريم، عالم متنوع مريم. على باليش ولا نقدر نلقاها هنا. دخلت عندها من قبيلة، كانت تعاون في les abonnés. دخل، كاين زعيم الرشدي تاع الجزائر. وكاين كمال تاني ديزل. لازم تدخل صافي الحفلات تاعهم ويعطولك. طلع على واسمها بالخف القناة تاعك. وكاين واسمه شاعر العراب. هادو يعاونوا في les abonnés. اكتبوا français ولا راك مازالك هنا. راني قاعدة معكم. هاي شتا عندنا ان شاء الله برك تصب شتا في البلاد تاني، تنحي عليهم السخانة هذيك مساكنة هم يسفريو ال souffrance. تعليقات حبسوا واش فيها live chat. chapeau chapeau، شكرا على الشابو. عسلامة اللي دخل جديد. يلا سلام عليكم. تولي تسمار مي تسمار بابا تحملها تسمار التمر التمر تمر تمر تولي ما ما شاء الله. راني نشوف القنوات هادو قاع لي هم، كنشوف القنوات اللي راني نتبع فيهم، واحد ما دخل عندي، so no point to have them. مرحبا يسوان هكا الجميع، وحدي وحدي دقي مع وحدي وحدي بثقات وحدي. وين راكم يا أهل، يا أهلي ويا أصحابي؟ أين أنتم؟ الزول مرحبا، مرحبا يسون، واش راكم؟ واش راكي؟ لاباس؟ بصمة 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 من قبل ما تروحي. أنا عن بالي كاع هذوك اللي كنت ندخل عندهم الحفلات يدخلوا عندي، على بها كاين ناس نسمع لهم يزعفوا. يزعفو عاد ما كاش اللي يدخل عندهم. نقول sérieux، معليش، مرة يدخلو مرة ما يدخلوش. بصح لقيت عندهم الحق، ولا أنا نكسر راسي، ضيع في وقتي ندخل عندهم وانا ما كاش اللي يدخل عندي. علاه؟ why؟ تحبوا الناس يفرحوكم، بصح ما تفرحوش الناس نتوما. تحبوا واحد يدير لكم مشاهدات، بصح نتوما ما تحبوش ديروا مشاهدات. حبيتو تطلعوا، بصح ما حبيتوش الاخرين يطلعوا. Where's the problem? Why? Yeah. سخانة. Too hot. Too hot, too hot. استنى. أوي. سخانة بالبزاف. مرحبا بك، مع السلامة. واش راكي؟ انا نهضرو. صحيت على البصمة، يعطيك الصحة. شكون معايا؟ شكون راهو معايا؟ صحيت، مرحبا بك. انا نهضروا على الناس اللي يديروا الحفلات، يقولوا الناس دخلوا عندي، دير لي روح الحفلات تاعي، جمجمولي، ديروا لي تعليقات، نروحو قاع عندهم ونديرو الواجب تاعنا معاهم، بصح هما ما يدخلوش. non، هما ما يدخلوش. C'est grave. C'est grave, c'est grave. الدنيا هادي راهي تمشي بالمصالح، ولا واحد كل واحد يدي الجيوش تاعو المنطقة اللي يحبها اللي تخرج عليه. صحيت، يعطيك الصحة، مرحبا بك. لا وهادو اللي يدخلوا غير يدخلوا باش يسمعوا برك، يطلوا يشوفوا، ما يقدروا يديروا لا بصمة لا والو. حرام عليكم. انا رايحة نشوف واسمو كاع هادو اللي دخلوا عندي، نشوفهم، نشوف شكون. أين أنتم يا أهلي، يا ولاد بلادي، ولاد بلادي، وين راكم يا خاوة خاوة؟ ما كاش العداوة. أين أنتم يا أهل؟ جاب لي ربي يويو هذا عيان يمشي على قسطو. جوان مرحبا بك، السلامة. هيا خلوني البصمة ولا قدرتو. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله يا لطيف. وقيلا قتلك واسمو السخانة تاع البلاد ما خلات فيكم والو. اصلا ما اللي راهم يسمعوا فيا ما يقدروش يكتبوا، عاجل ما عندهمش ستيلو. انا رايحه نبعث لكم ستيلوات كاع ونطلع لكم البصمات تاعكم، نعاونكم طلعوا كيف ديروا، كيف تجمجموا للناس. يا حسرة يا حسرة، وين كنت وين راني؟ ما دخل حتى واحد. أنا عطيت لكم تشوفوا المناظر تاع أوروبا، و normalement نتوما كنت تحوسوا على مشاهدات من أوروبا. Good for you. ندير لكم كاع مشاهدات من هنا، ما تخافوش، راني معكم. مرحبا مرحبا. راني شايفة شكون دخل، شكون يخرج، شكون راهو يطل. سوف أطل عليكم كلكم بإذن الله. Okay. Football Academy. Saturday morning and midweek session. And where Saturday, okay. سلام اللي راهو يسمع فيا، راكم بحرين قاع، صحتكم. ريمارك تا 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 نستمح ريمارك دارا. Yes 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 yes. يا رب العالمين. هيا عسلامة بيك، مرحبا. اكتب لنا تعليق نشوف شكون معايا. جيدي جيدي جيدي. Okay، عسلامة. لحظة يسك. الله يبارك، شحال يديك شمن، شحال قاع اللي دخلوا، ما فرحتوني قاع. أنتم فرحتي، أنتم سعادتي. ما فهمتش علاه ما حبوش يطلعوا التعليقات، في لا فيا ولا فيكم. هاي تسبشت هنا عندنا داك فور داك فور. هكذا 16 شكرا لهذا اللي قاعد معايا، مشكور يا أخي مشكور. عسلامة أمسات تسنيم، مساء الخير، مرحبا بك، مرحبا بك أختي، عسلامة، واش راكي؟ عسلامة. ولا انتيا موا حطيتي تعليق. متشرفة بك، يعطيك الصحة. لاباس وانتي؟ لاباس، يعطيك الصحة. ما تنسانيش بالبصمة، كاع اللي دخلوا ما حطوش البصمة، هذا خلاني راني زعفانة zéro تاني. خلي انا ندخل عندكم كاع بالبصمات، هادو اللي دخلوا دوكا كاع ما حطوش البصمة تاعهم، يعني مؤسف جدا. ما على باليش كيف الناس حبوا يطلعوا وهما ما يقدروش واسمو يرجعوا زيارة كما لازم، يدخلوا ويطلوا ويشو واسمو غير يسمعوا قاعدين، وبعد ما يقدروا يديروا لا تعليق لا واسمو بصمة. c'est grave، c'est grave، c'est grave والله مؤسف. أحلى منتدى هو بصمة. شكرا أم سارة، يعطيك الصحة. أوه يا رب. ça va لاباس عليك انتيا؟ درتي live ولا لا؟ لا يا انا تاني يا اختي وليت ما نديرش حفلات لخاطر ما كانش اللي يدخل، انا ندخل للناس وهما والو يا اختي. هذيك هي قناة متنوعة. مريم مرحبا بك، سلام عليك. شتي كيفاه يا هذاك الحال بال بزاف، دخلي كاع عليهم كاع والبصمة والتعليقات كاع ديري لهم كاع واش لازم. انتيا كي تروحي ديري live ما كاش اللي يدخل عندك. مرحبا بك مريم، السلامة. مرحبا يسم، مرحبا مرحبا. ودي سنة هذا اللي حطيتيه هكذا ملي حليت دوكا قريب الساعة وما غير قعدوا غير يسمعوا يسمعوا ويخرجوا، يسمعوا يسمعوا ويخرجوا. c'est grave. واحد يعني يطيحولو ال moral. voilà، même الكلمة مانيش حابة انا وليت ما نديرش، بصح قالوا لك قولوا لازم ديري باش ما يطيحوش السوايع هادوك. انا قناة تاعي تفعلت، c'est pour ça انا حليتهم وراح حبست، درت واقيلا live واحد ملي تفعلت، بصح ما فهمت انا. قالوا لك لازم puisque المشاهدات ما كاش على الفيديوهات، ما على باليش كاع واش راني ندير. و انت تفعلت القناة تاعك مريم ولا سارة؟ كيف ديروا؟ راكو تشوفوا بلي هو اسمو الفيديوهات دوك ما كاش. مريم تبعت فواسمو مريم ماشي مليح، قالوا لك نسيت déjà كاع، غير نحيهم مريم please. قال لك هادو déjà les emojis هادي بلا كتيبة ينقصوا في السوايع، لازم ديري ايموجي وتكتبي حاجة، غير نحيهم please مريم، نحيهم مريم. مريم نحي الايموجي هادي تاعك please. نحيهم، نحي هادو كاع، اليد هذا والوجه هذا القلوبة هذا. مسارة قبايلية وين ساكنة؟ باقا ما تفعلتش. شحال خصني؟ خصني مازال انتيا ما تفعلتش. نحي لي الايموجي هادو واسمو مريم please. قالوا لك ماشي مليحة قناة مالي كي تفعل تبقى خدامة بزاف، تبقى خدامة بزاف. لازم خدمة بزاف، surtout واسمو سوايع هادو، هادو دوك ما كاش سوايع، نقصو واسمو مشاهدات ما كاش. صافي انتيا واسمها سارة مازال ما تفعلتش. مريم ما تعرفيش كيف تنحي الايموجي هادو؟ حبيتي نحيهم؟ بايليا انتي قناتك متفاعلة ام سارة. صحيح تعطيك الصحة مريم، شكرا. قالوا لك ماشي مليح، لازم كي ديري زعما حاجة وتزيدي كتيبة زعما تخربشي كاش حاجة وخلاص، ولا ما تعرفيش تكتبي كاع عبزي على واسمو الحروف هادوك وخلاص كيما جات جات. ما قالوا لك ماشي مليح، même في القناة تاعك ما تخليهمش، ولا ديري live ما تخليهمش يكتبوا لك، يديروا لك، يبعثوا لك واسمو هادوك كاع البوبونات هادوك. ام سارة مازال، OK مازالك بزاف مريم. دابا انت خصك خدمة مزيان، تلوحي فيديوهات بزاف. لا لا، قالوا لك تفعل القناة ديري فيديو واحد في واسمو في السمانة. الله أعلم، أنا درت غير واحد، واحد السمانة اللي فاتت، واحد باقي السمانة هادي ما على باليش وقتاش السمانة هادي، بصح ما مشاوش، ماوش راهم حاطين كاع مشاهدات ما كاش، راهم غير في 100 وهذا ما كان. خصك تلوحي لي النمرة ديالك ولا نلوح لك النمرة ديالي في الواتساب وتبقاي فيما تحوسي فيديو ولا شي حاجة تلوحي لي في الواتساب باش على عندك groupe مريم، كتبي لي ال number تاعك و نكتبوه عندي، كتبيهم بعد نحيه مريم بالصح، كتبيه ونحيه. عاجل كاين ناس راهم هنا في الشات ما كتبيه، نكتبوه بالخف. بعتي لي ال numéro تاعك، راني نحوس على groupe هكذا وين نقدروا نخدموا على كيف كيف، parce que شتا دوك لي يديروا في واسمو يديروا مشاهدات هذوك بيناتهم. بعتي قناتك لا يولي مراجعة. انا بعتها، انا خلاص رجعوا لي، ما كاش حتى مشكل. راني نستنى برك الادسنس، وغادي نخدم على 10,000 هادوك تاعهم. صافي مريم، عندك groupe ولا لا؟ عسلامة اللي دخل تاني، مرحبا بكم. هادو واش نقول لهم تاني واسمهم invisible person. عطيني النمرة. مرحبا بك تاني اللي دخل، السلامة. anyway انا خديت ستيلو، انا نستنى فيك anyway كي واسمو كي تكوني وجدة قوليلي. راني هنا. أسنان حطيت ستيلو باش حطيته. نحيه خلاص دوكا، نحيه نحيه مريم. والآن وجنوب قولوا لك عليه لأن نحيه دوك مريم، خفي دولار. إيه دوك الدولار هذاك 10,000 هذاك تاع الدولار اللي راني نخدم عليه، زعما نخدمو عليه. نحي ال numéro هذاك. لأن وجنوب قالوا لك عليه، ما فهمتهاش هادي. والآن وجنوب قالوا لك عليه، سارة ما فهمتهاش هادي. دوكا هاكيت كما قلت لك انا في الدولار نجمعو الدولار. نحي ال numéro تاعك مريم، خفي غاولي. هذا تاع الجزائر ولا تاع l'étranger؟ مريومة، مريم. شنو نكتبو؟ هيا مريم راكي ثقيلة، نحي numéro تاعك. لالا دوك يدوه كاع الناس ومن بعد تقول لي بلي انا اللي عطيت، اللي عطيتو للناس. خفيه. انا ماشي مشكل اختي، انا درت لهم بلا. كاين اللي دخلوا عندي هنا قالوا لك نس مخصوصين سوايع، درت لهم مشاهدات، درت لهم play هذيك playlist هذيك. كيش كنا هذه مريم؟ إيه، ماشي مشكلة، ولا راكي مخصوصة بزاف مريم. مريم أنا ريحاتك نمر. إيه نحي النمرة هذيك يا مريم، نحيها معايا باش ما ولا راكي تسمعي ولا لا. لا نحيها خلاص، ديتها. هذه تاع البلاد ولا تاع الخارج؟ انتي حبيتي نشوف لك. OK استنى نشوف مريم شحال عندها وزن. مريم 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 نحي numéro تاعك 16 18 24 جويلية. عشتي ما كاس مشاهدة كاع. بصح هادو ماشي فيديوهات ماشي تاعك، هادي تاع البلاد موبيليز. OK دوك واسمو OK تاع البلاد موبيليز. واش راني حابة نستنى. راني نشوف بلي عندك فيديوهات ماشي تاعك ولا لا لا. هذه هذا شتو عجل درت لك مشاهدات بالصحة تاع المغرب. OK يا عجل، ولا عندك فيديوهات ماشي تاعك، غير ما تكليش عليهم، غير نحيهم من دوك خير ما يروحوا لك تجمعي سوايع ومن بعدك يروحوا لك حاجة ماشي تاعك، غير نحيها. عندك 148، صافي عندك مشاهدات. محيتها سوبريميتو. OK انتي من 2021 وانتي في اليويو. شتي ما كاش مشاهدات. OK وين كتبتو وين كتبتو وين كتبتو تاعي؟ استنى دوك نعاود نكتب هنا باش لازم نشفى عليه. مريم مثلا كاين 5 تاع الناس راهم جهدوا وين راهم ما يكتبوش، راهم خاصني سوايع بزاف، خاصني نخدم عليهم. هذا راني واش راني نقول لك سارة، ملي حليت وهما يدخلوا ويقعدوا ويسمعوا بصح ما يديروا والو، شغلهم يديروا سكارة فيا، فهمتي؟ راهم من ناحيتها، من ناحيتها مريم، راهم من ناحيتها. هذه هي اللي على بها راني معليش. اسمي ساكن تورا. ان شاء الله ربي يعطي الناس على حسب قلوبهم، فهمتي؟ هذا ما كان. عايشت هنا في البلاد، ما حبتش واسمو وقيلا هاد العام ما كاش الصيف عندنا. ما راناش رايحين نصيفو في بريطانيا. يا ربي عزيز زاد، يا ربي معنا برك، يا ربي. هل المغرب هذيك، هل المغرب هذيك خاطي راهي، راني في واسمو في لندن ماشي في المغرب. انا قبيلية في انجلترا، فهمتي؟ ما رانيش في المغرب يا الحبيبة. لا داري، لا ديري فيديوهات كلهم دياولي غير profil تندير. OK، خصني نروح اسمو نحي تليفون منا باش نسوق شوية معاكم، تحوسوا شوية معايا ومن بعد نكوبي. voilà، شوفوا الجو تاع انجلترا غير واسمو غير الشتا. فيديوهات دياولي ما يديروا حتى شي واحد عاد تصور. OK، صافي غير مريم اللي بقات معايا، وقيله ساره راحت. يلا بينا، يلا يا حبيبي، يلا هاني فرح ونقود ما شاء الله. يلا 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 حبيبي، يلا ما شاء الله. لا لا لا. نسوق شوية بكم، نحوس شوية شوية شوية. لا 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 لا. كنا les immigrés روح قاس نبيت زيار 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 نكون زيار قصدي الدار حلو باب الشرقة. اللي يروحوا البلاد يقولوا راه السخانة والنار ما خرجتش عليهم. اللي يجيو هنا في انجلترا راهي واسمو الشتاء شوية برك البرد كيما زعما ربيع، الحالة تاع ربيع اللي رانا فيها. اللي يحب البحر هنا ما كاش البحر، غير la piscine. امين اختي، امين امين ان شاء الله. امين يا مريم امين. مريم راني نشوف في الفيديو تاعك ما راكيش تعاوني روحك ولا لا؟ راني نشوف واسمو المشاهدات عندك ناقصين، لازم تعاوني روحك، ما تستناش غير الناس الناس الناس. تخيل انا في مدن. يوميات نبيلة، لا سلامة نبيلة عزون، مرحبا يسم، زارتني البركة، مرحبا بك. هيا فرحتيني ام ودوك نغلق ال live هذا تاعي، فرحانة. كنت نسنى مصباح اللي يدخل ما كاش، دخلوا كاع يطلوا ما كتبوا ما داروا البصمة والو. والله c'est حاجة ما تفرحش كاع. مرحبا بك. راني نسوق ما نقدرش نعطي لك مفتاح. يا حياتي حبيبتي كابيلي تبارك الله عليك، الله يحفظك اختي مينا تبارك الله عليك، يعطيك الصحة، شكرا على الزيارة. ما نقدرش نعطي لك دوك المفتاح، راني في نسوق، ما نشدش التليفون يشوفوني في الكاميرا. مرحبا بك، مرحبا بك، فرحتيني. قالت لاس انت يا مو دخلتي وكتبتي. ملي حليت ال live يدخلوا يقعدوا غير يسمعوا فيا، يسمعوا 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 يروحوا، ما يحطوا لا بصمة ما يحطوا لا تعليق. والله الشغل داروا، جاب لي ربي داروا، ما على باليش واش نقول، داروا جمعية عليا ولا واش تفهموا كاع وقيل عليا، هذا ما كان والله اعلم. OK ربي على بالو. Mais c'est vraiment dommage, dommage, dommage. والله العظيم إيه دخلت على يوتيوب شفت لك، دخلت عندك، صحيح تعطيك الصحة. شكرا نبيلة، شكرا. هذا الحال كي تروحي انتيا واسمو تروحي تفرحي الناس في الحفلات تاعهم، كي تجي دالتك ما يقدر حتى واحد يدخل، حتى واسمو ديري abonné عنده كاع ويدخل غير يسمع لك فوق واسمو في ال screen هذا، ما يقدر même pas يدير لك لا بصمة لا يقول لك السلام. الناس يدخلوا الديور تاع الناس يسلموا لا يطبطبوا، هادو ما يطبطبوا في الباب، ما يقولوا سلام ولا كلام، ويتصنتوا برك من مور الباب. ربي يعطي لهم كاع على حساب قلوبهم. تحياتي للجميع. اسم بلاد بلاد دوك واسمو وقيلا مازال مريم وسارة وقيلا راهم هنا. هذه هي. الحمد لله كي راكي بخير. راكي رايحة ديري live من بعد ولا لا نبيلة؟ It was a hole, so I don't want to get in. Big hole. I need to- هنا عندنا راهي تصب الشتاء شوية برك البرد. أنا حطيتك في المنتدى، شكرا، يعطيك الصحة نبيلة، يعطيك الصحة. okay انا اخرج لنا شوية نعمل live عندي. okay يميت نبي في السعودية. قالوا لك ماشي مليح تحطي ايموجي بلا كتيبة، لازم تزيدي كتيبة معاها. قالوا لك واسمو ينقصوا في السوايع، ما باليش ولا صح. قالوا لك كي ديري ايموجي تزيدي كتيبة تما حاجة، ما على باليش ولا سمعتي بيها. هاي ولات واسمو النو هذاك. صالح مرساي مرحبا بك، مع السلامة، مساء النور، أهلا أهلا. كيفاش باش نعاون راسي؟ ديري okay اختي مينا. صالح مرساي، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير. انا قاع بخير صالح، على السلامة، مرحبا بك. كما قلت لك نبيلة هكذا قالوا لي لايفات كاع اللي دخلت عندهم ما يحبوش. واسمو اللي يديروا لهم ايموجي، لازم قالوا لك لازم تكتبي حاجة معاها. اللي surtout اللي راهم يخدموا على سوايع ماشي مليحة ليهم، تنقص في السوايع، والله اعلم. احنا نقولوها والناس نشوفوا لا الصح. مرحبا بك صالح من المارساي، مرحبا بك. انا ما نقدرش نعطيك مفتاح كيما نبيلة ثاني، راني نصوب. السلامة صالحة، أول مرة تزورني، أنا نعطي لك مفتاح. نقصو شوية. صالح من مارساي. السلام عليكم ورحمة الله. ترحب بك الجنة القبيلية صالح، ترحب بك الجنة مريم. أنا سهام من الجزائر العاصمة. كيف كتبتي هنا صالح واسمك صالح؟ عندكم واش كتبت هنا؟ عندكم تقبيليت. عندكم تقبيليت. عقلي ذكي دي لندن. استنى نعطي لك مفتاح واسمها نبيلة. استنى نزيد نعطي له صالح. صالح صالحة صالح. الله يبارك. وانتوما تحياتي للجميع اللي قالت لكم واسمها نبيلة. الله يبارك وتما تبارك الله. صحيت، يعطيك الصحة. صالح من مارسال، تحية متبادلة نبيلة. صحيت الياس اليس نتمورس. وصحيت صحيت صحيت ميس نتمورت داران. مرحبا يسك ميس تمورت. مرحبا يسك la première fois عندك شمض غوري زيرا ما الا abonné غورتنا خاطي ما على باليش ولا abonné عندك ولا لا لا، من بعد نشوف. هيا زارتنا بركة. اللي تموت الدص عجبك، عجبك اللي تموت. واش راكي لاباس نبيلة؟ كاش البرودة عندكم ولا كاش الشتاء؟ صحيت صالح، يعطيك الصحة. نشوف حتى انا بالك السور واسمو كي دخلت لي برك انا abonné، انا ن abonner كاع عند الناس. نعرفك ومولفة نشوفك. صحيتي همالة، يعطيك الصحة. كوكا كوكل الناس يديروا كل شي الخير مع بعضهم، كل شي بخير. لو كان لو كان كاع الناس بصح كاين وكاين، كاين وكاين. كما قلت لك مريم ديري واسمو، عاوني روحك. ديري مشاهدة الخفية باش يطلعوا لك شوية. صافي صالح راك في فرنسا مالا؟ مريم اختي درت لك اشتراك، عاود دخل عندك صالح. مريم دخل عندك صلاح. انت يا سنية انت يا سنية ما تدخليش عند دوكا حتى. اوكي قاعد زفيرينو. ما تدخليش عند دوكا حتى من بعد ولا غدوة. كروية بلا شكون يدخل عندي تاني؟ استنى نشوف واش قلت لي. انا سهام. إيه سهام سهام سهام، ده انت سهام. شكون سهام؟ صالح تقول لي انا هاج. مريم اختي درت لك اشتراك الجزائر، من الجزائر فباب الزوار. انا سهام. شكرا اختي الحبيبه ديالي. ماشي صالح كنت برك صلح، ماشي صالح ال compte برك صالح. صلح. ايه هذا ال compte كان bien sûr انا حساب ماشي قناه. على ما تقول لي علاه خليتني نعطي لك مفتاحيه مالا؟ صافي غير هو انت اللي تدخل، واسمو تدخل عندها. صافي مالا ولا حساب صافي ما تدخلش عندك. دخلي عندي بقناتك مريم. انايا بيتيني انا ندخل عندك. أنا عندي أنا okay حساب صافي معليش. تحياتي للجميع. صافي دخل نبيلة نتايا. صافي نبيلة ما تدخليش عنده عجل، قال لك أنا حساب. والله شتا عندنا ما راناش رايحين نصيفو وقيلا هذا العام. قالوا لي، قالوا وقيلا اي حبس هذا، قالوا وقيلا حتى واسمو حتى 15 اوت باش تبدا واسمو الشميسه هنا، وانا نستناو. حبينا نروحو للبحر شوية، نحو شوية ضيق خاطر ما حبطناش البلاد. ايه عجل حساب ما لازمش يكون تعطي له مفتاح، فهمت؟ المفتاح حساب ما يعطولوش المفتاح، يعطوا برك للقناة، فهمت؟ بس نرجعه لك السيف، it's no problem. استنى نجوز برك منا. كاين كاميرا هنا، كاين زوج كاميرات. استنى نحبس الطونوبيل هنا. لا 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 لا. استنى نعطي لكم مفتاح، نرجعو باش ما يغيظكش الحال. ها مفتاح عندك. استنى استنى نشوف دوك واش مكتوب هنا. هاي عطيت لك مفتاح، رجعته. تحياتي للجماعة. اسم اسم دخلي عندي بقناتك ولا انايا اللي واسمو normalement فهمت. صالح قلت لي واسمك سهام. صلح اللي عنده حساب ما نعطيولوش مفتاح. تحياتي للجميع. okay دوك ما فهمتش، راهم ستة هنا بصح ما راهم ما راهي حتى واحد ما راهو يكتب. ماذا حدث يا ترى؟ ما هي المشكلة معي ولا معكم؟ قلت لكم W5. 5 5 وخمس في اللاون. قلت لكم 5 وخمس. هاي رجع خموس في اللام، خموس 5 وخمس في اللام. okay لك فينا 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 فينا. اللي عنده حساب ما تعطيلوش مفتاح مينا. ايه هكذا قلت له صالح، بصح واش ديري؟ ها ما عجبوش الحال ورجعتو، معليش علاه هكذا. هذه هي هكذا يديروا صحاب القنوات، ما يعطوش مفتاح للحساب. فهمت؟ دوك واسمو قبل ما نخلص ال live هذا نحيه، نحي المفاتيح. جميع القناة ندخل عندهم يعطيوني مفتاح. شت احنا هكذا يقولوا. هاي واسمها اختنا بلا قديمة في اليوتيوب، راهي تعرف خير مني. نبيلة انت عطيتيني مفتاح. كلخلك من طرف الزعيم. شكون الزعيم؟ هيا يا صالح، شكون الزعيم هذا اللي بعتك؟ من هو الزعيم يا أخي؟ شكون فيهم صالح؟ أعطيه الصحة anyway، ولا اللي نعرفوه أعطيه الصحة. شكون الزعيم تاعك صالح؟ مرحبا بكم، راكم في 7 فيكم غير صالح اللي راهو يكتب اليوم. والله غير هو اسمه يعني راكم تخلعوا فيا اليوم. انا نخدم مع visible person. استنى ندير الوضع تاعي باش نشوف كاع. نبيلة مريم ان شاء الله، شكرا بزاف مردود عليك. نبيلة صالح ما عرفتكش انا انت شكون؟ كتب من قبل قال لي انا سهام، واحد اسمه زعيم رشدي. مرحبا الزعيم تاعنا رشدي، عطيه الصحة على الزيارة تاعو اللي بعت لك، اللي بعتك صحيت ما نسانيش، عطيه الصحة. الشاوي تاعنا قبيلي تاعنا، عطيه الصحة. عطيه الصحة. شكرا الزعيم تاعنا العزيز. نحي نرجع ندير لكم. ها وقال لك من طرف الزعيم، بالك انت تعرفيه نبيلة. قلت لك انا سهام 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 سهام. اسم هذا سهام ما نسمع به بصح. نبيلة تعرفي سهام؟ هذا خلانا مقلقين واسمو انتي سهام علاش كتبي صالح؟ طب بنتي دات واسمو تليفون هما نشوفوه عليه. شكرا لكم، سمحوا لي نحي لي مفتاح. تاني نحيته سهل. هو نحيت له مفتاح، دوك هو اللي طلب نحي له مفتاح. زعيم رشدي اخونا والعزيز علينا بزاف. زعيم رشدي اللي يعاون كاع الناس. مريم ماشي انت ذاك السيد اللي دخل عندي صالح؟ هو يجاوب دوكا ولا هو ولا لا لا. لا لا لا، قال لك لا لا مش انا. سيها مرحبا بك معانا. هذوك عقلاتك واسمو نبيلة. انا ما شفيتش، ما على باليش ولا abonnيت عندك ولا لا، ومن بعد نشوف. آية مرحبا بك. هاي آية تاني تبدا بيدها غير هاي هاي هاي. يا سلامة، مرحبا بك يا زول فلام زول، مرحبا يسم. هاي مقبلة وانا غير نهدر هنا وحدي، ما دخل حتى واحد. يدخلوا وخرجوا، يدخلوا وخرجوا. كاين اللي ما يديروش كاع التعليق وغير يسمعوا فيا، يسمعوا ويخرجوا. قلت لهم درتو يضرب عليا اليوم. تحياتي اختي ام ايه شانل، تبارك الله عليك. من نبيلة قالت لك مرحبا بك. أخت سيهم حفل في منتدى. شكرا آية، راني نغلق، راني دوك نغلق، راهي قريب 2 سوايع كملت غير هادو كي راهم يدخلوا دوكا. هما الساعة هذيك الأولى كي كنت وحدي يدخلوا ويخرجوا، يدخلوا ويخرجوا، ما يديروا لا بصمة ولا تعليق. أعطيك صحة واسمو آية، آية الصغيرة، آية شنة. تحية لك يا أختي نبيلة، يعطيك الصحة. أنا واسمو آية راكي تكتبي، تساعدي ماماك، شكرا. واسمو لو كان خير تعلمين ماماك تكتب au moins كلمة هكذا، سلام هاي زعما هكذا، برك 2 كلمات. قالوا لك كي ديري ايموجي هادو بلا ما كتيبه ماشي مليحه، ينقصوا في سوايع. كاع لايفات اللي دخلت عندهم كاع رفضوا الناس اللي يديروا لهم ايموجي هادو بلا كتيبه. قال لك لازم تكتبي حاجه هكذا موا صغيره. علمي ماماك زعما وري لها 2 حروف تكتبهم، اس اس سا لا زعما سلام، بلا ما تديرها زعما كلمه. كاين اللي يكتبوا اس لا وهكذا سلام ولا هاي en français، 2 كلمات برك هكذا حروف تلصقهم وخلاص. قالوا لك ماشي مليح هما ولا الصح. الله يحفظك جميعا. اسم نبيلة هما قالوها وحنا نقولوها، surtout اللي هم يخدموها على السوايع. حتى انا دابا ماما هالية كتكتب الا كتكتب حاجة غلطة غير اسمحوا لي. ايه معليش، دوك على بالنا كاع اللي راهم يتبعوا في ماماك على بالهم بلي ما تعرفش تكذب، ما ولا دارت غلطة صافي على بالنا بلي accident ولا ما تعرفش، على بالنا ما تعرفش. بصح غير واسمو وري لها تدير 2 كلمات وخلاص. السلام هذه علمي لها كيف تكتب السلام، وين راهم الحروف هادوك وتلصقهم. وتاني même téléphone كي تكتبي السا ومن بعد يعطيها لك من تحت هذيك هي تعبز عليها وخلاص. السلام déjà هكذا، déjà في كي نكتبو تاع نكتبوا حاجة واسمو تجينا كلمة هذيك عجل موالفين نستعملوها، سلام ولا أهلين، هذيك دايما يعطيها لنا واسمو التليفون تاعنا. صافي ماشي صعيبة. تشفى برك عليها. صالح سيها هاي ولات ترحب بك الجنة أختي نبيلة. هاي أنا هاي معنا تاني. أنا كي نكتب معاكم بال clavier. OK. هاي ولات سيهام معنا من طرف أخ رشدي، يعطيه الصحة. يبعث لي واحد اللي يقعد معايا شوية. هكذا ولا عييتو، نكوبي راح ندخل للدار. أي حفل موفق. صالح دمتم لي كايب. ليش تكا؟ واش هادي لي كايب؟ هادي لي كايب. تهلاو في روحكم كامل. شكرا، يعطيك الصحة سهام. صحيت سهام. سهام صالح من مارسي، يعطيك الصحة سهام، يعطيكم صحة كاع. بالك تروحوا تسقهواو دوكا. أنا سقهويت بكري اليوم، شربتها على 4:30. هكذا دوك مازال دقيقة نكوبي نقطع. يعطيكم كاع صحة وصحيحة. شكرا لكم على الزيارة. شكرا مورايا الباركة مورايا. يعطيكم كاع الصحة. هكذا مالا يعطيكم الصحة. ها واسمو. شكرا مريم، شكرا سهام، إلهما آمين. الله يعطيكم الصحة. حتى أنت صالح سهام مرأة، هيا مرأة تبارك الله عليك. صحيت مريم زيارة وسهام عفوا، قالت لك سهام عفوا، يسلمك. OK يعطيكم كاع الصحة اللي دخلوا عندي، اللي داروا لي البصمات، البصمات هادو، واللي راهم يكتبوا في التعليقات. ثانميرت مرة في اللون أثوفاث أثيكتير إن شاء الله. ثانميرت مرة في اللون دار 4 غمار دونيث أثمليليث. وثانميرت في جابتي الناس صحاب الماروك الكثرة طفرني سينا. ثانميرت إليس نثمور. ثانميرت مرة في الليك. ثانميرت سهام يعطيكم الصحة. الكثرة اللي راهم يتبعوا فيا من المغرب واسمو تاع واسمو الأمازيغ اللي راهم في المغرب كاع راهم يتبعوا فيا، الشاويين كاع، أعطيهم كاع الصحة اللي راهم يزوروني مرات مرات. ان شاء الله كاع ربي يعطيكم كاع على حسب قلوبكم. تنمرت مرة في الاول. هاي هذيك تاير ان شاء الله. سلامة، باي باي.